عزيزتي المتتبعات، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم اختاريت لكم موضوع مهم بزاف. السبب اللي خلاني نختار هذا الموضوع هو خلال زيارتي الاخيره لابريفكتور. تفاجأت بكم من الناس الهائل اللي ما يعرفوش يديروا ان رونديفو اون لين في لابريفكتور. تبعوا معايا المراحل. اليوم غادي نختار لو كاد ديال ان كونجوان فرونسي اللي هي جايه في في بريفي فاميليال. قبل ذلك، قبل ما نبداو في المراحل، ما تنساوش باش تفعلوا جرس الاشتراك، تبارطاجوا الفيديو وديروا له جيم، ونتمنى منكم الدعم ثم الدعم ثم الدعم. يلا معايا الان نحلوا لاباج جوجل. ركزوا في لي زيتاب. هنا غادي نكتبوا اول حاجه بروندر رونديفو بريفكتور. واش تكتبوا لا بريفكتور اللي تكونوا تابعين ليها. انا هنا كتبت بريفكتور بوبيني. نجو الاول عنوان بروندر رونديفو اكاي، كليكوا عليه ونروحوا نختاروا. انا قلت باللي نتبعوا نحوسوا في لي تيتر هنا على الكا اللي تناسبنا. باغ اكزومبل انا غادي نجي الاول عنوان اللي هو دوموند دو رونوفلمون تيتر دو سيجور. هنا بالنسبه للناس اللي عندهم لا في فاميليال كيما كونجوان فرونسي، بارون دان انفون فرونسي، كارت ريزيدونس الى اخره. هنا عندنا هادو لي زيتاب حتى نجو اخر ايتاب اللي هي السادسه. بها نكملوا اخذ الموعد. خصنا نمروا عليهم مرحله مرحله، يعني باجا باجا. نجو لاسفل هاد لاباج. هنا عندنا شروط الاستعمال. il faut cocher la case pour accepter les conditions. نكوشوها ونجو لهذا العنوان اللي يجي في الاسفل اللي هو effectuer une demande de rendez-vous. كليكوا عليها. كملنا مع بريز دو رونديفو. رانا فيها كي نكملوا معاها ننتقلوا للديسكريبتيف. بريز دو رونديفو يعطيك هنا زوج اقتراحات: اما رونوفلمون تيتر دو سيجور في بريفي فاميليال جانفي 2021 او فيفري 2021. كاسكو سا فو دير هكا؟ الا كان لا فان دو فاليديتي دو تيتر دو سيجور في مارس دي جانفي 2021. إلا كان لا فان دو فاليديتي تاع تيتر دو سيجور ديالك في فيفري، دير 2000 فيفري 2020 عفوا في افريل دير فيفري 2021. واش معنى هذا الشيء؟ معناها انك تدير رونديفو تاعك 2 mois avant la fin de validité du titre du séjour. انا غادي ندير هنا رونوفلمون ديال لو موا دو فيفري ونروحوا étape suivante. alors هنا الوصف. كاسكو سا في دير الوصف؟ في الوصف يعطيك لو دوسي ا فورنير. الا رحت بلا دوسي كانت اي ورقه خاصتك ما غاديش تقبل الدوسي تاعك وغادي يطلبوا منك تجديد الموعد. لذلك تبعوا معايا كيفاش غادي نعرفوا لو دوسي اللي ندوه. روحوا هنا للحاله ديال كونجوان فرونسي اللي رانا نخدموا فيها دائما. اوب كليكو هنا. يجينا هنا ان فيشي بي دي اف. كليكو عليه. il faut enregistrer télécharger معناتها وامبريمي من بعد باسكو فيه دي امبريمي اللي يليق نعمروهم avec le dossier à fournir. نشوفوا شنو هو الدوسي اللي لازمنا. هاد لي فيشي يليق امبريما، يليق تيليشارجا ويتامبريما. عندك دو باج الاولى فيها لي بياس ا فورنير، والباج الزوجه فيها لي زامبريمي اللي يليق تكتبوهم وتعمروهم وتسنيوهم. واش هما الاوراق المطلوبين؟ عندنا تيتر دو سيجور اون كور دو فاليديتي ولا فيزا لونغ سيجور. عندنا لا جوستيفيكاتيف دي ستاج سيفي دو ناسيوناليتي. عندك الباسبور او اي حاجه تدل على ناسيوناليتي، الباسبور او attestation consulaire اللي تكون de moins de 3 mois avec votre photographie. وعندنا ايضا l'extrait d'acte de naissance avec filiation, la copie intégrale. après كاين la justificatif du domicile datant de moins de 3 mois على حسب الحاله تاعك. اما الا كنت كارين ولا لوجي تدي لا فاكتور
ديال الغاز ولا الكهرباء ولا التليفون، المهم حاجه ولا لو باي دو لوكاسيون الى لا كيتونس دو لويي الى غير ذلك. الا كنت في اوتيل تدي اتيستاسيون دو لوتيليer et facture du dernier mois. الا كنت مقيم عند شخص يدير لك لاتيستاسيون دو l'hébergeant اللي تكون داتي et signée avec la copie de sa carte d'identité ou sa carte de séjour délivrée en Seine-Saint-Denis. هذه في حالة ما إذا كنت في بوبيني. نجو لآخر عفوا la pièce suivante اللي هي la copie intégrale de mariage de photographes في الفورما biométrique. Déclaration sur l'honneur selon laquelle l'étranger ne vit pas en France et en état de polygamie. هذه وشنو هذه لا ديكلاراسيون؟ هاد لا ديكلاراسيون موجودة في لاباج الزوجة اللي غادي تتعمر باليد في التسنية، يعني ما فيها حتى ايفور. لاباج الزوجة ما تنقصوهاش، تخلوها كيما راها. عندهم في حالة كونجوا فرونسي la déclaration sur l'honneur selon laquelle l'étranger ne vit pas en France en état de polygamie. والشيء الثاني اللي هو تصريح شرفي بأن الحياة الزوجية ما زالت مستمرة. كي نكملوا لو دوسي غادي نروحوا لهادو لي دوز امبريمي نشرحهم لكم. وكاين ايضا لو كونطرا دانتيغراسيون. هاد الكونطرا ريبوبليكان، هاد الكونطرا منين ندوها من لوفيي اللي هي تثبت باللي درت دي فورماسيون وعطاولك هاد الكونطرا. وكتا يعطولك دو الكونطرا يعطوها لك دي لو بروميير جور تاع كاين 4 جور دو فورماسيون، يعطوها لك دي لو بروميير جور دو فورماسيون اللي هو لو بروميير جور ديال ليكزامان. الا بغيتو نعطيكم شرح على ليكزامان كي داير وش يطلبوا منكم وكيفاش داير طبيعه ليكزامان، كتبوا لي في التعليق وانا غادي ندير لكم موضوع حول هذا الشيء. بالنسبه لي بياس اللي يليق الكونجوان فرونسي يوفرهم هي لا ناسيوناليتي فرونسيز دو كونجوان، اي حاجه تثبت الناسيوناليتي ديالو، لا كارت ناسيوناليتي ديدونتيتي ولا لو باسبور ولا سيرتيفيكا ناسيوناليتي اللي ما يكونش فات عليها 6 موا. إضافة إلى ذلك كاين لاكت دو نيسونس كوبي انتيغرال. كاين أيضا لا جوستيفيكاتيف سوفيزامون بروبون إتابليسمون لا كوميونيتي دو في اللي كاينة في الباج اللي غادي نجو ليها دروك. غادي نشوفو شنو هي la déclaration sur l'honneur selon laquelle l'étranger ne vit pas en France en état de polygamie. وكاين أيضا la justificatif de la communauté de vie entre les couples او لي ماريي. هنا هاد لاتيستاسيون الاولى هي لاتيستاسيون الا كنت مش لوجي وعند ساكن عند شخص تتعمر هذه هاد لاتيستاسيون سيني اي داتي بار ليبرجون. الثانيه هي لاتيستاسيون دو نون بوليغامي، ايضا يعمرها لو دوموندور ويسينيها، فيها الاسم اللقب الى غير ذلك، لا دات ولا سيناتور، ما فيهاش حاجه كبيره. وكاين اخر شيء اللي يدل على مازال الحياه مستمره بين الزوجين، اتيستاسيون دو كوميونيتي دو في. هذه يعمرها لو دوموندور بلا الزوج وتكون سيني من الطرفين مسيو اي مدام. Ça c'est concernant le dossier à fournir. نجو نكملو مراحل اخذ مواد. بعد ما عرفنا الدوسي وش فيه نجو هنايا نامبريمو هذوك الوراقي ونعمروهم ونوجدو الدوسي، ما يليق حتى بياسه تنقص، ونجو نرجعو هنا بلا فلاش باش نكملو لي زيتاب. نروحو مباشره باش ليتاب سويفونت بعد اللي عرفنا لو دوسي فورنير. ايتاب سويفونت هنا رانا في المرحله الثالثه. شوفوا معايا كل ما نكملوا مع المرحله اللي نكونوا بها تكون لا فلاش باللون البرتقالي او لا كولور اورانج. هنا عندك يعطيك لي بلاج لو شوا دون بلاج اورير. عندك احتمالين، اما يكون ليبر ولا كومبليت، تروح وين كاين ليبر وتحوس على البلاج اورير اللي تناسب لومبلوا دي طون ديال الدوموندور. هنايا رانا نشوفوا باللي عندنا هنا ليبر، نشوفوا لا كتساعدنا نختاروها، نكليكو عليها هكا
نقراو حتى تجي. الوغ هنا يجيك هذه الصفحه اللي مورا شوا دو بلاج، مورا شوا دو بلاج كاين دون بلاج اوغير عفوا، كاين لو كونترول دو سيكوريتي. يعطيك سؤال بسيط تجاوب عليه بوغ que tu pour que tu justifies que vous n'êtes pas un robot. Alors dites cliquez هنا dire je ne suis pas un robot. يعطيك سؤال هنا sélectionnez toutes les images montrant des voitures. c'est simple. نروحو نشوفو وين كاين لي فواتور ونكوشو عليها. هنا كاين ايضا. دي فوا كي تكوشي تعاود تكتب لك تجيك الفواتور اخرى تعاود تكوشي نوفيل فوا هكا فاليدي. الوغ هنا جو ne suis pas un robot سي بون، دير لك هاد العلامه معناتها سي بون. نروحو ليتاب سويفونت اسفل الصفحه كاين ايتاب سويفونت هنا اسفل الصفحه كليكو عليها. هنا رانا في المرحله ديال لي كوردوني بيرسونيل. نجو هنا لي كوردوني بيرسونيل هنا باش نكملو. رانا في المرحله ما قبل الاخيره. نجو نكتبو الاسم. ما غاديش انا نعمر لي كوردوني باسكو جي با لو دروا باش ندير دوموند رونديفو باسكو سي بون كملت مع الرونديفو. الوغ تكتب لو برينون لو نون l'adresse email votre adresse de messagerie ça veut dire l'adresse email dire confirmation تاع l'adresse email. après dire le nombre AGDREF. qu'est-ce que ça veut dire هذا le nombre؟ هو le nombre اللي يجيك في titre du séjour او في الريسيبيسي يجي فوق الصورة ديال الهوية تاعك. هذاك لو شيفر المكون من 4 ارقام عفوا من 10 ارقام هذاك هو اللي تكتبه. ابري كاين لا دات لا فين دو فاليديتي تاع تيتر دو سيجور ديالك ثاني تكتبها، والكود بوستال كيما انا باغ اكزومبل بوندي غادي ندير 93 140. ونجو ابري ليتاب سويفونت. هنا ما غاديش نكمل معكم لي زيتاب. ابري هاد ليتاب غادي يدير الكونترول ديالو يحوس يلقى كاع المعلومات صحيحه يعطيك الرونديفو تاعك. ما يبقى عليك الا تجي المرحله الاخيره اللي هي فاليدي اي تيرميني. غادي تفاليدي دير فاليدي اي تيرميني. يجيك من بعد رساله نصيه من عند لا بريفكتور يعطوك فيها يطلبوا منك تكونفيرمي الموعد دير كونفيرماسيون. ابري تجيك رساله اخرى ان اس ام اس اخر في لابوت ايميل تاعك اللي يعطيك عفوا الدعوه او الانفيتاسيون جو سي با كومون سابيل يعطيها لك وبها اللي تبريزونتيها عند لاجون دو سيكريتي وتدخل بها الموعد. هذه هي المراحل اللي بها نقدو ندو موعد من اجل لو رونوفلمون دو تيتر دو سيجور. نجو الان للحاله الثانيه اللي هي حاله لا ريميز دو تيتر دو سيجور. غادي نكتبو نفس الشيء بروندر رونديفو بريفكتور بوبيني او لا بريفكتور اللي تكونوا تابعين ليها. تكليكو على العنوان الاول هكا بهذه الطريقه وتروحوا وين كاين تقراو العناوين تبحثوا على لا ريميز دو تيتر دو سيجور. كي نلقاو لا ريميز دو تيتر دو سيجور كليكيو عليها. هاي لك هنا ريميز دو تيتر كليكو عليها. الوغ نبداو بنفس المراحل. نروحو لاخر لاباج اللي تجينا نديرو كوشي ونديرو effectuer une demande de rendez-vous هكا نفس الطريقه. هنا يعطيك تختار الكيشي باغ اكزومبل الا جيت لهذا الكيشي اختاريتو ولقيتو باللي ما كاش موعد يعني كومبلي تعاود تروح تحوس في الكيشي الثاني وتعاود تحوس في الكيشي الثالث. كاين لي 3 كيشي ان او بي تختار. ماشي الا ما لقيتش موعد في الكيشي الاول سي بون ابوندوني نو الا تحوس حتى تلقى. الا ما لقيتش كاين الناس اللي يديروا موعد يعاودوا انولوه اشاك فوا تدخل للسيت وتعاود العمليه حتى تلقى موعد. كما انا اختار ولقيت كومبلي ابري قعدت يوم واحد عاودت رجعت لقيت دي بلاج اوغير وقدرت نختار الموعد. الوغ نديرو هنا ايتاب سويفونت.
هنا مرحلة الوصف. هنا واش هو لو دوسي افورنيغ. هنا ما عندكش حاجة كبيرة بالنسبة للملف. غادي نجو ما كاش حاجة كبيرة. كاين جو فيان افيك، شوفوا هنا رقم 4. Je viens avec mon passeport en cours de validité, mon timbre fiscal. هذا لو تامبر فيسكال يدير 225 اورو. تلقاوه وين يبيعوا لي تابا. تروحوا وين كاين محلات تاع لي تابا وين يخلصوا لي زامبو. تلقى ايضا هادو لي تامبر فيسكال. تخلص تامبر فيسكال ديال 2000 عفوا 225 اورو. 225 euros. إذن le passeport en cours de validité, le timbre fiscal ou l'ancien titre du séjour ou le récépissé. عفوا l'ancien titre du séjour ou le récépissé اللي عطاوه لك باش تتمشى به مؤقتا. هذا هو le dossier à fournir. Après نجو l'étape suivante. إذا ما ننساوش أثناء تجي لاباج كاين باسبور اون كور دو فاليديتي، كاين لو تامبر فيسكال، كاين لو ريسيبيسي ولا لو تيتر دي سيجور منتهي الصلاحيه، وكاين الريسيبيسي اللي عطاوه لك باش تتمشى به مؤقتا. هنا نجو لمرحله الشوا دون بلاج. تروح من كاين ليبر تحوس. شوفوا هنا كاين هنا ليبر باغ اكزومبل كي نحوسو لقيت هذا المكان ليبر ندوه نحوسو فيه نكليكو عليه الا كان يناسبنا. الا مكانش يناسبنا نحوسو في شي جهه اخرى ولا ننتظروا الموعد. هنا نفس الشيء ايضا جو نسوي با ان روبو. تكوشي هنا يجيك السؤال. هنا سيليكسيوني توت لي باج او لي زيماج باردون اللي فيها ان باتو. نسيليكسيونهم فوالا ان باتو ايسي. كل مره يجيك سؤال اسئله بسيطه نديرو فاليدي. alors je ne suis pas un robot. نديرو l'étape suivante. هنا يعطوك المعلومات الشخصيه ديالك باش تعمرهم اللي هما الاسم، اللقب، l'adresse email. après la confirmation تاع l'adresse email ودير l'étape suivante. كي دير l'étape suivante غادي تجيك رساله نصيه اللي يطلبوا منك تكونفيرمي الموعد. الوغ دير كونفيرماسيون للموعد. خاصك تختار تكتب عفوا لادريس ايميل. كون حذر وين تكتبها وين تتلقاها. ما ديرش ادريس ايميل ما تكونش حالها في البورطابل ولا في البيسي. اتونسيون لانك في هذيك اللحظه غادي تتلقى ميساج باش دير كونفيرماسيون. دير كونفيرماسيون. ابري لا كونفيرماسيون غادي تجيك رساله نصيه فيها ان فيشي بي دي اف اللي فيه لانفيتاسيون بوغ الموعد. الوغ تامبريميها ولا تخليها في الموبايل تاعك وتبريزونتيها عند لاجون دو سيكوريتي وتكون بريزون 10 مينوت افون لو رونديفو. نتمنى عزيزاتي نكون فتكم، اعزائي ايضا نكون فتكم بهذا الفيديو. اللي عنده اي سؤال يسال يديروا في التعاليق، واللي عنده حاجه مش فاهمها كيما باغ اكزومبل فورماسيون ديال لوفي ولا ايضا يدير لي في التعاليق وانا تحت الخدمه تاعكم. نتمنى يكون الفيديو يفاتكم وتقدروا تدخلوا الان لا باج داكاي ديال لا بريفكتور وتحاولوا تدربوا على هذه المراحل حتى باش تقدروا تحضروا نفسكم لاخذ موعد. الى اللقاء، الى الملتقى، والى موضوع اخر جديد ان شاء الله. ما تنساونيش بالاشتراك بالاعجاب وديروا له وبارطاج ايضا باش تفيدوا ناس اخرين. والى موعد اخر وموضوع اخر باذن الله تعالى. مع السلامه.